السلام عليكم. دي شقة للبيع بشاطئ السلام ألف بمدينة مصيف بلطيم، 3 غرف، دور أول علوي غربي، مساحتها واسعة جدا. الشقة لسه متشطبة. دي الصالة، ألوان هادية. مساحة الصالة معقولة مناسبة جدا للاستخدام العائلي واستخدام المناسبات. هنا على اليسار مطبخ مفتوح مساحته كبيرة. طبعا الشقة لسه متشطبة. ده المطبخ. هنا أول غرفة مساحتها واضحة. هنا الحمام، سيراميك وسباكة واضحة، مساحة واضحة. هنا الغرفة التانية. هنرجع تاني للصالة عشان ندخل الغرفة التالتة. الغرفة التالتة دي شايفة البحر من الشباك من هنا، شايفة البحر من هنا. الغرفة دي مساحتها واسعة كما بالفيديو. هننتهي بالتراس. أعمال حوض هنا أعمال جرافيتو مع فلاور مع أعمال حجر، بالتالي مفيش تقشير مع مرور الوقت. هنا رؤية البحر. احنا صف تاني بحر مباشرة، البحر واضح، المنطقة راقية، الشوارع واسعة، في مساحات خضراء أمام الشقة. هنرجع رجعة عكسية. كان هنا التراس، كان هنا الصالة، كان هنا أول غرفة، هنا مدخل الشقة، هنا المطبخ، هنا تاني غرفة، الحمام، تالت غرفة. وبكده تم توضيح الشقة بالكامل. والسلام عليكم.